بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الأونلاين آيتم. موضوع جدا بسيط وسهل. في البداية بدي أشرح لك فكرة الأونلاين آيتم وشو القيمة الديفولت اللي بتكون موجودة. بحكي لك أونلاين آيتم الديفولت إلها ستريتش. معنى الستريتش هي التمدد أو الإطالة. خليني أشرح لك إياها بشكل بسيط. هسا إحنا في عنا الرو مباشرة الديفولت لازم يكون ماخذ الطول كامل. طيب ليش أصلا ما كان يظهر معنا سابقا؟ بحكي لك الاسترتش عشان تشتغل لازم ما تعطي انت هايت، لازم ما أعطي هايت. وانتبهت كمان على شغلة ثانية، إنه الأونلاين آيتم فقط أثر على الكروس، يعني الرو المين أكسس ألاينمنت هيك بهذه الطريقة حتكون. أما الكروس فبيكون هو اعتراضي، فحيكون لتحت. فتعال نطبق الفكرة هاي عشان تفهمها 100%. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لما عرفت المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 55 أونلاين آيتم، وفي عندنا هنا إندكس. داخل الإندكس نفس المثال اللي أخذناه في المحاضرات السابقة، فيش أي اختلاف. عندك ديسبلاي فليكس دايركشن رو، وبدي أحكي له هنا، مش انت هسه حكيتنا شغله اسمها align item والديفولت فاليو ستريتش، يعني انت كتبته او ما كتبته هي ستريتش، لكن ما اخذ الطول كامل، هو اصلا كروس. هيك المين اكسيوس وهيك الكروس اكسيوس. طيب ليه ما اشتغل؟ قال لك ممنوع تعطي الهايت في الرو. ومش ممنوع، انت عشان تشغل الستريتش لازم ما تعطي هايت للطفل، فساعتها راح ياخذ الطول كامل بهالطريقه هي الستريتش. خلينا نشوف خصائص ثانيه للالاين ايتم. في عندنا هسه اللي هي فليكس ستارت، وهي راح تبلش في البداية. فليكس اند وهي راح تكون في النهاية، وانتبهت انه هو شغال على الكروس اكسيوس. في عندنا سنتر اللي هي حتكون في المنتصف. تعال نطبقها مع بعض. اول اشي راح احكي له هنا فليكس ستارت، هي صارت في البداية. طب برضو تعال نضيف احنا هون دوكيومنتيشن افضل، شو رايك؟ عندنا اول اشي هي الفليكس ستارت، خليني انسخها بشكل سريع. بعدين في عندنا الفليكس اند، هنطبقها كمان فليكس اند، هي صارت في النهاية. وفي أكيد عندنا السنتر اللي هي في المنتصف، وبرضه تعلمنا قبل شوي مع بعض اللي هي السنتر. وكمان في عندنا الستريتش. هسه قلنا الستريتش هي الديفولت فاليو، راح أضيفها زي هيك. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. خلينا نحكي مرة ثانية، سنتر بهذا الشكل. جميل. راح تقولي شو فرقت عن الجستيفاي كونتنت؟ لا، الجستيفاي كونتنت بتأثر على الميل، لا تخربط. اللي أخذناها في المحاضرة السابقة جستيفاي كونتنت هي بتأثر على المين اكسيوس، اما اليوم الالاين ايتم هي بتاثر على الكروس اكسس. تنساش النقطه هاي. طبعا اكيد في اخر محاضره في موضوع خصائص البيرنت راح يكون في ملخص سريع، فيا ما تقلق. تعال نشوف باقي الخصائص. بدنا نطبق الالاين ايتم هسه على الكولوم. الكولوم قلنا الديفولت ستريتش، يعني حتكون عناصر تحت بعض، لكن هسه ماخذ العرض كامل. طب سابقا ما كانت تاخذ العرض كامل، لانه كنا احنا نعطيها width. لازم ما تعطي width للكولوم، او بشكل اصح لازم ما تعطي الويدث للاطفال اللي بداخل الكولوم عشان ياخذ الاسترتش كامل. هتقول لي مش فاهم، اصبر معي تعال نطبقها. اول اشي راح احكي له هون كولوم. ممتاز. وبعد هيك راح احكي له استرتش هي الديفولت. صار اشي؟ لا، لانه اصلا انت معطي الويدث 200، بس هون لازم تفعل الهايت. شو فهمت؟ في الرو لازم توقف الهايت، في الكولوم لازم توقف الويدث. تمام؟ في الرو لازم اوقف الهايت، في الكولوم لازم اوقف الويدث عشان تشتغل فكره الاسترتش. طبعا اكيد نفس الخصائص، عندك فليكس اند هاي في النهايه، فليكس ستارت في البدايه. هتقول لي هسه دقيقه، الاونلاين ايتم بياثر على الكروس اكسس. اقول لك صح، انت هسه داخل كولوم، فلتحت هي المين، العكس هي الكروس، وهذا اللي بيصير. فليكس ستارت
سنتر هي قاعد بيأثر على الكروس اكسس، وهي فليكس اند. يعني اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. نرجع للسلايدات. ضل إشي في الالاين ايتم ضلت شغله واحده وهي جدا حلوه، اسمها البيس لاين. اللاين ايتم خاصيه اسمها بيس لاين. بقول لك تطلع هسه هون عندك في الرو محمد كثير كبيره، السيد اصغر شوي، التست اصغر إشي. يعني لعبنا هون في الفونت سايز. البيس لاين بتقول لك انا بضمن لك كلهم يبلشوا على نفس الخط. كيف يعني؟ شوف معي، البيس لاين هتمشي لك اياهم كلهم على نفس الخط، فبتحسهم كلهم ماشيين على نفس اللاين، ما في حد اكبر من حد. خليني اطبق لك اياه نفس المثال عشان تتاكد من كلامي. نرجعها رو عشان يكون نفس المثال، وخليها هون مثلا بيس لاين. حتحس انه فيش اي اختلاف. بيس لاين فيش اي اختلاف. الويدث خليها 200. تمام، جميل. بدي اجي على الطفل الاول، بس بدنا نعطيه هون مثلا child 1. تمام، وهي child 2 عشان نقدر نميزهم عن بعض. اخذنا حكيها في البيسك فاندمنتال، وعلمتك انك تقدر تعطي اكثر من كلاس. اذا كنت ناسي الموضوع او اول مره تحضرنا، فهي المحاضره رقم 55. يعني عندنا 55 محاضره اعطيناها في مجال السي اس اس. فهسه باجي بحكي هون دوت child اللي هي 1، بدنا نحكي له فونت سايز، بدي احكي له مثلا 40 بكسل. شو انتبهت؟ هتقول لي لا مش ما انتبهتش انا. وقف البيس لاين. اها، هسه اكيد انت منتبه انه تشايلد 1 اكبر من تشايلد 2 من تشايلد 3. ماشي، هقول لك انا حمشي معك. بدي اقول له تشايلد 2 بدي اخليها السايز الها 20، والتشايلد 3 اصبر معي بدي اخليها السايز الها 5. بدي اصغر لك اياها كثير عشان تحس في الفرق. اوه بس حرام كثير 5 صح؟ خليها 15 يعني، ها عشان نشوفها احنا، بس هي عشان نشوفها. في عندنا ايرور. ما هو الايرور؟ انه في شكل مسحنا نهايه الكل براكت. بالضبط. شو انتبهت هسه؟ التشايلد 1 كثير كبيره عن التشايلد 2، مش متناسقه. حتى طلع كيف التشايلد 2 فوق، تشايلد 3 لسه اكثر فوق. بتيجي فكره البيس لاين، بتقول لك انا موضوعك عندي بخلي لك اياهم كلهم على نفس الصف. هسه اكيد نزل البوكسات لتحت، لكن انت هسه منتبه انه في عندك خط مستقيم، صح؟ يعني صار تشايلد 1 وتشايلد 2 وتشايلد 3 كلهم على نفس اللاين. يعني اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. وهيك نكون خلصنا محاضره الالاين ايتم. اتمنى كانت بسيطه وسهله، ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.